السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا الكدر اللي احنا شايفينه او الكريم ده حديد، ما ينفعش نلحم كده في ألمونيا، ده حديد طبعا. والأضفر اللي ماسك الأكس الأمامي طبعا مكسور من الغسيل ومن المية عشان حديد، فبدأنا نلحم في الأضفر. طبعا ده لحام كهرباء، وهنتابع الفيديو للآخر ونشوف ازاي تمام ركبنا الأضفر. طبعا بعد ما لحمنا شحنا طبعا الأكس اللي قدامه وغيرنا بلي عشان السخونية اللي الترانس ده بيعملها في الأكس بيوقع الشحمة كلها. فاحنا لو لحمنا حاجة قريبة من شحمة او قريبة من بلية لازم نبدأ نشحم من اول وجديد، علشان الحرارة العالية دي بتنزل الشحم. والمحتوى اللي احنا بنقدمه طبعا يخص العجلة والدراجة الهوائية بكل انواعها بقى، عجلة ترينكس، عجلة سبق، فونكس، عجلة عادي. دلوقتي بعد ما هنخلص لحام الكدر طبعا هنشحم الكدر وهنسلمها للزبون على اساس ان هي كده كده اتلحمت لحام شركة. طبعا انا لحمت في اول الفيديو عشان اوريكم ان اللحام يعني اي حد بيلحم، بس في فنيات في ورش الحدادة واللحامين، في فنيات مش اي حد يبقى فني وفاهم في الشغلانة. والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.